اللي متابعين معانا هنا على القناه من فتره عارفين ان احنا في اي فرصه بنحاول نطلع بره لندن بنطلع بره لندن. مش لان لندن مدينه وحشه، لندن من اجمل مدن العالم، بس علشان خاطر بريطانيا مش بس هي لندن، في جزء كبير جدا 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 من البلد دي للاسف لا يعرفه العرب ولا يعرفه حتى سياح من كل حته في العالم. حاولنا نروح جنوب بريطانيا، رحنا الشرق، رحنا الغرب، رحنا ويلز، سافرنا حتت كتيره جدا في الفتره اللي فاتت. النهارده احنا في شمال انجلترا في ليك ديستريكت، تحديدا في واحده من اكبر البحيرات اللي موجوده في الليك ديستريكت، وهي ويندرمير ليك. فيليج ظريفه هنشوفها، وبحيره من اجمل ما تكون تعد هي الاكبر في انجلترا. خلينا نشوفها النهارده وقولوا لنا رايكم. في الركن الشمالي الغربي لإنجلترا بتقع مقاطعة كامبريا، حيث الجمال والشاعرية والماء والخضرة والوجه الحسن. المكان اللي ولد فيه مصطلح السياحة الحديثة، القائمة على البحيرات المتلألئة والجبال المكسوة بالخضرة، اللي مش بس ألهم جمالها الرحالة ومحبين الهايكنج والكامبينج من كل حتة في العالم، لكن كمان كان مصدر إلهام للشعراء والرسامين لتحويل الطبيعة إلى فن. لايك ديستريكت، المعروفة أيضاً ب The Lakes أو ليكلاند، الوجهة السياحية الأشهر في كامبريا وفي شمال إنجلترا ككل. الوجهة المشهورة بالبحيرات العذبة واللي عددها 16، واللي بتتكون من ذوبان الثلج من قمم الجبال علشان يكون المنتج النهائي هو المشهد السينمائي الأفضل في إنجلترا ككل. The most picturesque, peaceful and awe-inspiring landscape in all of England. دي ويندرمير ليك، بطول 10.5 ميل وعرض ميل واحد وعمق 220 قدم. بتعد البحيرة الأكبر من ضمن مجموعة البحيرات 16 المكونة لمنطقة ليك ديستريكت. أعتقد أن الصورة أبلغ من أي وصف. Wonderful. Oh, thank you. Thank you very much. I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. البحيرة هي واحدة من أكبر الوجهات الرئيسية لممارسة الرياضات المائية في بريطانيا، وده بسبب وجود أكتر من مارينا للقوارب، طبعا غير مراكز تعليم الرياضات المائية بشكل عام وبالأخص التجديف
والويند سيرفنج. Telling goodbye, telling goodbye, yeah. Oh boy, telling goodbye, telling goodbye. مش هتحسوا أبدا إنكم في مكان معزول، وده بسبب الفيليجز الموجودة حوالين البحيرة واللي بتوفر لك كل اللي انت عايزه من فنادق، مطاعم، سوبر ماركت، وأماكن تقدر تشتري منها كل اللي انت هتحتاجه في فترة إقامتك. بيعد فصل الخريف، وهو تقريبا الوقت اللي صورنا فيه لحضراتكم الفيديو ده، هو الفصل الأفضل لزيارة البحيرة. وده لا ينفي طبعا إن البحيرة دايما زحمة وفيها زوار من كل أنحاء بريطانيا، خاصة في عطل نهاية الأسبوع والعطلات الرسمية والبانك هوليدايز. حاجات كتير شفناها كان نفسنا نوريها لكم، وأنشطة كتير عملناها كان نفسنا نكلمكم عنها، لكن للأسف مش هنقدر نطول في الفيديو أكتر من كده. يمكن بعد الصور اللي شفتوها في الفيديو الصغير ده تكونوا عرفتوا ليه اليونسكو سنة 2017 اختارت منطقة ليك ديستريكت كمركز للتراث العالمي. بس ده كان كل حاجة النهاردة عن ويندمير ليك وويندمير فيليج. لو عجبكم الفيديو عارفين تعملوا ايه، لايك، شير، سبسكرايب. يلا نكبر القناة على قد ما نقدر. القناة دي زي ما بقول دايما مبنية عليكم انتوا، كل مشاهداتكم كل اعجاباتكم كل تعليقاتكم بتوصلني وبكون دايما فرحان بيها. لا اله الا الله.